صباح الخير عليكم، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديد ووصفه جديدة. كما راكم تشوفوا بطاطا كوشة مع الخضر، مليحة هاد الايامات بزاف مع السخانه والجو بدا يسخن، وهكا ديري حاجة خفيفة وليه ليه طيب ما تطوللكمش. نبداو على بركة الله في المقادير. عندنا كمية تاع بطاطا حسب افراد الاسرة، حبه طماطم، قرن تاع حار، عندنا les cuisses على حسب افراد الاسرة معاهم الثوم البصله معدنوس، وعندنا الزيت والتوابل. نحتاجو راس تاع الحانوت، ملح، فلفل كحل، كزبر، نحتاجو كركم، ونحتاجو فلفل حار الاحمر والعكري. لهنا نحطو الدجاج تاعنا باش نتبلوه مليح وتدخل فيه هذيك التتبيله. نحطو الدجاج مع الثوم ونضيفو عليهم هذوك les épices، نزيدو معاهم شوية تاع المعدنوس ونزيدو شوية تاع الزيت، قيس 2 ملاعق كبار، ومغرف كبيرة نتاع الخل. voilà كيما راكم تشوفوا لهنايا نخلطوهم هكذا مليح ونخليوهم à côté. نروحوا للخضره تاعنا، نبداو نقطعوا فيها هذا الشكل دوائر، الخضرة كامل نقطعوها دوائر. voilà كيما راكم تشوفوا معايا، هذه مجرد فكرة لهذا الجو سخون الحال ومليح حاجة كيما هكا. لهنا بعد ما قطعت الخضر تاعي كامل دوائر، نجيبو moule اللي يدخل للفرن، نحكمو الدجاج تاعنا نتبلوه مليح بهذيك التتبيله تاعنا، نمارينيوه مليح كما راكم تشوفوا. اللي حبت تقدر ديرو من قبل وتخليه باش يزيد يتشبع مليح بهذوك les épices، ولا ديريه هكا كيما انا راني ندير فيه كلش sur place. لهنا نزيد نحط البطاطا تاعي في هذيك les épices معاهم الزيت والخل، نحطهم هكا ونعدلهم من بعد في ال moule اللي يدخل للفرن. نحط الطماطم من الفوق، نزيد الدجاج تاعي من الفوق كيما راكم تشوفوا، نزيد نرش عليهم بشوية تاع المعدنوس، وهذيك ال récipient اللي كان فيه les épices نلوح فيه شوية تاع الماء ونلوحو هكا غير من ال côté برك يا البنات. لهنا نجيب papier cuisson نبلو بالماء ونغلفو ونزيد فوقو بال papier aluminium وندخلو للفرن. لهنا ندخلو الفرن على 180 درجه ونخليه يطيب، راح يستغرق حوالي ساعة حتى ساعة وربع. voilà لهنايا بعد ما طاب شوفوا كيفاه كلش طايب زبدة وجا بزاف هايل. انا شبحته بشوية تاع المعدنوس وشوية تاع القارص، والتزيين يبقى اختياري ليكم وقدموه كيما حبيتو. voilà لهنايا نتمنى انكم ديروا j'aime و abonner la chaîne وبارطاجيوها مع احبابكم. سلام.